الصبح جاي اسولف ويا ابويا. ايه. قبالي الصورة. ايه. جاي اسولف وياه وطفى الضوء لورا، انداريت جاي افتح الضوء، فتحت الضوء اختفت الواحد. معناها فرج جاي للناصرية، مو حكي. يعني شنو فرج جاي للناصرية؟ هاي مات هاشم اجى يريد يدور مشاكل، هاي بدايته. والصورة ليش تختفي؟ هاي هي، راح هاشم بعد راح يبلش. هو مو قايل اذا يموت هاشم انا لا اخلي ولده، لا اخلي حلاله، لا اخلي له شيء. زين هو مو ميت؟ ما ميت، مختفي. يعني وين مختفي؟ مختفي، ما ادري وين. هو يريد يقتلنا، عنده هواي اشياء، يريد يرجع للناصرية. ابوي كان طارده. شو ابوي؟